ولي مني ولي côté الاخر اللي مني، سكر هذه منها هكذا. صباح الخير عليكم، كالعادة سلعة جديدة وسومة أرض. عيط سلعة اليوم مش كل يوم. مرحبا بكم عند محلات شكيب بيجاما، سلعة جديدة و quantité، كاين حتى قش ولاد. ها زكي، ها هذيك طلعوهم راقدين مازال ما ناضوش. هوا ينوضوا ينوضوا بكر ولا تخلص لكم السلعة وما تلقاوش من بعد مين. هذيك 80 البركة ماضا. هاي كاينه سلعه تاع ولاد هذا وين دوك نحطها ان شاء الله. سي على المحل راه en face ثانوي. طلعت تاع الرايس وتجي طالع. زكية او ديك الماكلة ما ركبتولاش واحدة. اخرى ركبت لها. الله يهديك. ما حكمتكش والله غا بعيدة. والله يهديك شبيك. فعلا روح اختي من هي برك، روح من هي اختي دخلي برك. هيا هذه FCL، واش معنى هذه؟ فرونسي. واش راكم لاباس بخير؟ طلعوا لنا ال live خلينا نعطيكم سلعه. راهي كاينه سلعه دمار prix ارض، راه وراح تباطل. هيا ليك اليوم بارطاجيو ال live. واللي الحاجة ماني مسكرها ويدير في signal ما كان لا، خلي الزوالي يعين مسكين. هيا اليوم الصغير شيء مسكر من يسقسي على الجلابه. هاي الجلابه les couleurs كاين. روح ده والبدعيه والجلابه هاي كي ربي ربي ربي. نطلع في الفيديو. نطلع في الفيديو. merci merci ربي يحفظك. ميرسي. بارطاجيو لنا ال live، بارطاجيو لنا ال live. كاينه سلعه مليحة بربي ان شاء الله. وكاين 15 راكم دايرين 140 البرك 140 رقم صالة انا حاطينه باش وردو غير ب 140. يا ذاك الاول 140. الموديل اللي دخل جديد دوك نوريه لكم اختي. طقم صالات 140 برك. واحد يومين هذيك، واحد يومين تكون بربي ان شاء الله. لازم يقراو اليوم. كاش لقيناهاش. فين هذه؟ هاي تبالها موديل نفسه. نروح ندور ندور. كاين الداخل هذاك ما جبتوش اليوم، ما كانش ما دخلش. هذه تاع القبائل خلاص البارح نزلت هذه كلها 160. هذه فيها couleur جديدة. كاين l'aubergine، كاين vert، كاين jaune، كاين هادي beige، rose. brune. هاي quantité 160، 160. عندك الربع تاع المروك، عاودنا جبنا منها. ها كاين الربع المروكية. الربع تاع المروك ها زوج ب150. فيها les couleurs، فيها les couleurs. هاي كاينة بال quantité زوج ب150. المحل راه en face ثانوية ملك بن نبي، طريق الهضاب، طريق الجامعة. توصيل في رمضان اختي ما كانش. هذه عفسة جديدة. كاينة هذه جبناها اليوم. هذه قدام نديروها لهم. هاي 120. وهاي 120 اختي. هذاك فيه هذيك نديروها ومش غير سطايفية. مرحبا بكم كاع. في taille كاينين عندنا taille العريضة. ايه هذه واش؟ روح خليهم يلبسوا 85، 85. نعتلم les couleurs اللي فيها هذيك، ال bleu، ال blanc، ال bleu، rouge، jaune. شكون؟ رشا أربعة يدخل فيك أنا. يا أخي حانوتي أنا ولا أربعة يبل. إيه أربعة يبل. أروح خليكم إن شاء الله. هذوك 80,000 ما ضمر. واش قلنا؟ قلنا هذيك خويا. هاني جبت لكم هذه. 85. 85. خلي 85. هاني كلها. ثاني كلها. ثاني bleu. jaune. فيها ال jaune. فيها ال rouge brique. كاين vert bleu. جابادور. خلي جابادور. نروحو للربع هذه. هذه مليحة بزاف. هذه كاينة، هذه كاينة، هذه كاينة، هذه كاينة، هذه كاينة. قد ديرها. هاي دير لهم نور، دير دير شي خاطر. 120 تساعدهم. يا روح حبيبي 120. يا روح روح 120 اخويا. هذه الروبه فيها 165، هذيك عاود دخلت تقسم عليها. ايوه على بالهم بها. فيها 165 الثاني. هذه جيب الحزام 165. هاي كاينه فيها les couleurs، كاينه بال quantité 165. هاي كاينه 300 حبه. هذه تاع البارح اللي خلاص جبنا منها 135. قلسهم في الجملة 135. هاهم les couleurs. المحل قلنا راه جا في الطلعة تاع الرئيس ديالها. جيب لنا منها، جيب لنا منها، جبنا. هاي دخلت الاخر ما يدخلش. شفيت عليها هذه تجي محلولة من تحت هذه. فما شوازات فيها ال vert jaune، فيها الموف، فيها ال rose، فيها ال noir، فيها ال bleu، فيها الروج، فيها بزاف. و les tailles فيها حتى ال double XL. نعطيهم جابادور. زيد لهم هذيك. وين؟ نعطيهم هذيك الله يربح. مازالت هذه. الله يربح نعطيهم. طيب. جابادور هذا خلاص هذا جبنا منه تاع البارح هذا 110,000 برك. هذا هاو السروال تاعو يجي باش ربنا جابادور 110,000. خليش بها شوفي ذمتي كي والله ما شفيت. هذيك هي هذيك هي. هذا ثاني ها هذا 180 راهم نقصوا له كذا ديروا 110. في les couleurs في ال rose، في rose bonbon، في ال bleu، في ال jaune. البارح جيت تشوف لي شو خلاص وزاد تخلط هادشي تاع الجيلاتين وسافادور كاين منه ثاني. كي تخلط الخضرا ما تخرجش سروال noir، تخرج سروال باج. ها جافادور 100 السروال تاعو في الباج. هذا جافادور كاين affaire، كاين affaire. هذا ثاني جافادور. هذا شري باجادور يا اخي. هذا هو جافادور. خلي خوك يلبس، خلي اختك تلبس. تبون غلي عليهم البطاطا الزيت، حنا نديرو زوج ب 150 جافادور 75. هيا روح هاي ارحي. هاو les couleurs تاعي، ها في couleur ربي يبارك. هاو فيها وكاين quantité، كاين couleur ثاني اخرين. هكذا دابا نعطيو لهم قاش ولاد، قاش ولاد. خلي شوية وندير لهم قاش الولاد. كيف؟ وندير لهم live اخر تاع الاولاد spécial. خير وخير. ايه خير وخير. هيا المهم اللي حوس على المحل السلعة هاي كاينه. المحل اللي حوس عليه راه en face ثانوية مالك بن نبي، تجي هابطة من الهضاب. اللي يجي من الهضاب هابط يجي على droite، واللي يجي طالع من الرايس يجي على gauche. مرحبا بكم. حانوتها محلول حتى الوحدة تاع الليل.